من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. الله سبحانه وتعالى أيو خبارني ننكي وإذا مس الإنسان ضر تورانغنا دمر من ميني مسا يمس مينين دي أغنى كتاكوا تورانغنا دمر من كتاب من تورا من مرض وفقر وشدة وضيق كوكنا دمر من كتاب دعا ربه أنا غشي كمان كريس أنا غشي كمان غنغو منيبا دورا ساغانا جني إليه كتي كمان كتي الله يا كندرا أنا دوما غاين خلا دا أنا بيسا كتي الله يا مالاي تورا كي ورغني باكي كما واتغانا كتا فقراء دا كتا خطر دا كتا بيخ دا كتا كانكورو كتا أني كمان كرينا بيسا كتي ثم إجا خوله نعمة منه الله جنا هذا من لجنا مرندي خوله ملكه أعطاه الله جنا هذا من لجنا مرندي الله جنا كلي هذا من نعمة نعمة غنى وصحة ووسعا ورغدا وخصبة نوي كمنجا بنجري خوي الله غنا كوكيني الله غنا كومراندي منه كو إجيكو إجي الله يا نسي ما كان يدعو إليه أنا مونغولو فونا أغني لغا خاسنا كتي أنا مونغولو فونا أغني خيري أنا قص الله خير لنا أنا ساقي كتي مشركا هندو إبران دونكا هنا خدي نسي ما كان يدعو إليه من قبل يعني sada yani yiriwendo banna hundo yonki changa kitana kebe ganya ide agada ku kitata na mungulo khalle na waja'ala lillahi andadan ana ko steynya Allah dana ana ko sikapalle manya Allah dana li dilla kudo aga shoro la ni sankundi an sabili bakallaki talawun kenna qul muhammad ko kafri dana annan tilana tamatta dakalemu بكفرك تنكاسرهما قليلا أنك دخلوا يدنا نقول فايدة وجود بنياني تان أم يكون تكيد حقن بنياني تان إنك أنك كافر وهي من أصحاب النار أنك الجنة بيمبن دونكونا أنك الجنة بيمبن تاعنا الله كانوا الإسلامين دومون لمن تانغاي أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أمن يالا يمبي هو قانت دون غيان كان جني الله دنا نمر خلقان دنا جني الله دو إفارين دنا الله أنا الليل ورون غتين نونا أغلا بطا ساجدا سجدنا جني وقائما سكانا جني سل النقنا يهذر الآخرة أيكنا
yani alqiyaman kota yangan katenga ويرجو رحمة ربه أي كما نمان كجكي يعني سربيغا كينا مغي كله كأبي بكر الصديق وعثمان ابن عفان وعمر بن الخطاب هل يستوي الذين يعلمون يلا سربني إيغا الله تو إيغا الله نمان تو igalla yangan qatentu igakkanalla ya wallazina la ya'lamun ado sorobe ni gantallatu iganta yangan qatentu iganta ni manti gatuna khodaba ni gatuna mogobe kushuro filira wonyoro no ba kushuro filira nyoro no de inna ma yatadhakkaru ulul albab haklanto ni kerana igashi mana haklanto na yani naraga حدثنا ثابت عن أنس رضي الله عنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل وهو في الموت فقال له كيف تجدك الله فرق يقول كما أدو يمكن بكنا الله فرق يقول كذا يلا أندن دوني كم مغايا قال أرجو وأخاف يعني لا بد من الخوف والرجاء يقول كي أرجو إن الله لمن قل جيكين دودا وأخاف كما كان الله ينقل قتين قايا يقول كي نقول الله فرنا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يستمعان في قلب عبد في مثل هذا الموطن إلا أعطاه الله عز وجل الذي يرجو وآمنه الذي يخافه kufini filin dimeni isrenga anke ngalo ala be shasa ando yonki bakenya faime anta ngalla ne manjiki woni kanga kana ngan katenga kufini filin dimeni isre suwa kiyala ale danga ikundude maganta ga kebe jiki alla ga kinne aga kana ki alla ga pangane hadamara me la budda min ar-razai wal khawf ha annalla ne manjiki maka jiki kuti bakalla ne manga ha maka sa ko kadi nan tanken telal janna maka dan kana uti en kayde annan kanu la Allah gollu bangi badar ni yirage wala yimaraliya na to anga kundunga su keba nga jikala ni nyanda nga anga kamekebe Allah na an kisnaya wa yahzaru al-akhirata wa yarju rahmatahu qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna inma yatadhakkar ulul albab Allah ganana haqla ko nyane kesimana sebe akle gantanga ante kimmendo ke batte na قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل محمد كي فإن النبي مما الله دمومي من يامري ننتي نندوني الله مبتك كما إنن كان الله يا الله تقول يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم يا خبيني كي تخطموا لي تلا أنت خطموا لي يا ينكمو يا عبادي يا ينكمو الذين كمو كوبي آمنوا كتموا لي تلا أنتم لي الله كتابه القرآن الكريم أنتم لي الله فاري محمد صلى الله عليه وسلم اتقوا ربكم خكنا خكما نجي خكنا خكما ينعن كتير نجي خنا خكما بتو خنا خكما يمر كان لغا خنا أنتم لي خكما نا حسنة الجنة سير كده للذين أن يمنع دعنا أحسنوا كوبني كذا قول سيرون دعي الجنة سير كده ani yamu nyada ngade ahsanu kubeni ngada golli serenda ba kubeni ngada Allah botu bati mo kompo serena fi haji dunya ke duna no khonga nalla botu duna no khonga nalla fare jamar kanil laga man nyani danga hasanatun aljanna nyani danga aljanna to nyere hasana mana sirebe de golli serenda bari fi sire nyanya danga alqiyamam kota yani sirebe de golli brenda bari malla kana yam pama kena fe fibre nyanya nanda ngal ko man ko tanga de wa ardullahi wasi'a alla nyenga
ayir wante nyani o yani yelli ganan krikata la kutenga wurde annangi yo ngana daga nyokutana ba walla ni ngir wenti makalla kuta ganan krikata bida anga ganan krikata mushrika kuma wuru annan bugu no ngana daga nyokutana bawo enani wa ardullahi wasi'atu innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab shirebe ni gasabali Allah kute inkara shirebe ni gasabali Allah batten karaga shirebe ni gasabali kafirin do mushrikin toran nen kamma kun to wallahi tugarin timman den kin yalka man ko tanga antari koroshin de yimente ko ngaw ayi kungorono aljanna ya yani bila hisabin ولا إقاب يعني قال الأوجائي ليس يوجد لهم ولا يكال لهم إنما يغرف لهم غرفا الله أنت هاري يقول له خنشنا يبندوه أنت يكرشنا يبندوه يعني أو قمون ديني دانا غرف سانكان تونيايتا الجنة سانكان توني كمرون الجنة كرشنا يبنديا سبران نونده يعني ميانو سبران في قوري أيده باولا سبران كوكران نخونا تانشة دول دينغرو سليمه أمو بكمل في قورنا يا إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب الله قال نتوى دينتي من تنكين والقيامة قلتنا قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين قل محمد أنت كافر نكودنا أنت مشرك نكودنا إنك أمرت إلينا مري أن أعبد الله ننتنا الله باني أبد لا غيره الله تنامت كوي الله باني بي إنك نمر ننتي الله أن الله باني مخلصا له الدين نين دينا شو خلش الله باني دا نين دينا خلش الله دانا بك في لك بي من الشرك نين دينا خلش الله دانا من الكفر نين دينا خلش الله دانا من النفاق نين دينا خلش الله دانا من البدعة نيندينا قالش الله دانا من الرياء والسمعة يدين كنا مرينا تينك نيندينا قالش الله باني بيانا نعم وأمرت لأن أكون أول المسلمين وأمرت يدين يا مري كوني يا مري دانا الله ما تنافي الله عندنا يا مري يدين كنا مري يدين كان النبي يا مري يدين كان محمد يا مري صلى الله عليه وسلم لأن أكون أول المسلمين من هذه الأمة nantin kana nya du khaya na fana Allah dana gelle ku ummatonu ku ummatonu du khaya dana fana ninkiya ya ku ummatonu islami fana ninkiya ninke Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenda koy nanti saxendo fabendo kisme islami kay de koy nanti Allah faren faba islami fe islami min Abdullah islami man Aminatu islami man Abdul Muttalib islami man la islami man ya kwa wa mitla an akuna أول المسلمين من هذه الأمة نعم قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل محمد أنت إني كده أخاف عذاب يوم عظيم نكي نكنا قوتا نيان قتنا أخوري جاني ده kota kede khorengen wala yangan kate kede a khorengen ara ishutu kwa nakanna kota yangan kate ngade kota kede azimin a khoregani nakanna kota yangan kate ngade yangan kate kede azimin a khoregani ina ashaytu rabbi ngana degin kaman kuta ngana degin kaman yamar ni kamnen kuta nakanna kota yangan kate nga a khoregani na ina ashaytu shart ina ashaytu rabbi gelli ngani kaman kuta su نكنا قوتنا نقتنا أخورنا أيغني يوم القيامة نعم قل الله أعبد مخلصا له ديني قل أنك أعبد الله أن كان الله يبقى مخلصا له ديني نندينا شخصنا الله بندنا من الشرك نندينا قرشنا الله دنا من النفاق نندينا قرشنا الله دنا من البدعة من دين قرشنا الله دنا من الرياء والسمعة قل الله أعبد قل أعبد الله مثل يراي تقديمه ما حقه تأخير
يفيد الحصر تقديم ما حقه تأخير يفيد الأصل قل الله أعبد لما نقول أعبد الله ما كان تقديم ما حقه تأخير يفيد الحصر أما نقول أعبد الله من الله بانيا يفيد الحصر ما نجري آخر كنياني تفوق إني بتلا جفيانا كن الحصر نخاو na korin katu na yori fontano na batayna na kama Allah كان التقديم ما حقه تأخير يفيد ايه الحصر نعم قل الله أعبد يعني قل أعبد الله مخلصا له ديني كمين دينا نشو خالصين الله باني كيادنا من الشرك والنفاق والبدعة والرياء والسمعة كمين دينا نشو خالصين الله باني كيادنا نعم مخلصا له دين نعم فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران أنا كان الله بنا بتر من دين قاسم الله دعاه فاعبدوا ما شئتم من دونه فندق اللي قال كم بتوك فينا الله كي خير كم قلنا الله بنا بتر إذا فاعبدوا ما شئتم من دونه فندق اللي قال بتوك كفينا الله يا الله وري كفينا الله يا يعني قل محمد ننتي إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم سر خسارنتو سر perdinto kube nengi perdi yontina an perda nyonkinga an nyonkinga daga jahannaba an nyonkinga ambono an nyonkinga am perde yo an nyonkinga daga jahannaba ran ken perda nyonkinga wa ahli na nyile perdi ni yakun khay khali yani alhurul ain yani aljanna gere gere yakharu yakham puntu barakato am perdia an daga jahannaba am perda nyakunga am perda nyonkinga Allah to perdindi o yakundo o yonkinina wa ahlihim yawm al-qiyamah al-qiyamah kota serebe perdi yonkina nan perdi yakunga yani al-qiyamah kota ala andake perdi worde andake khasara worde dalika huwa al-khusran al-mubin kiani perdi nga kiani khasara yenga khasara bi bangante ngal Allah to perdindi o yonkinina Allah تفردين ويقوما نعم لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون لهم ظلل شلو ميدانا من فوقهم كم تيدي جلاو يلا أورني تيدي نياكوا كذي تيدي نيابا شالي منغا كومينيكي لغا بكا غا أيرونا نياكوندا نخنونا تيدي يعني تيدي ني كما لهم من فوقهم زلال يكم مباني تيدي ومن تحتهم زلال نكنا أنا ما نسمع نياكوا ومن تحتهم زلال iure bange tidenai amana yimbe ndi kufari an kamu yimbe an wure yimbe tidenyi kama tidenyi iure dunga zalika ande kiyangan kate mo be wurde alla gada makan kutu kullude yukhawifu allah bi ibadahu alla ikum kanun dini jannaba yangan kate yanga yawo ya ibadi ya yinkomo allati ya ibadi ya yinkomo fattaquni hakanina hakanin Allah de hakanin yangan katenga yani fattaquni yani fattaqu ba'si al-ba's yangan kate kote wa shatwati ngaraboswe hakanin Allah garaboswe nakatakaide wa azadi hakanin yangan katenga de wa niqmati hakanin bimbagande ngade ya ibadi fattaqu ba'si wa shatwati وأجابي ونقمتي
نعم. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد. والذين يموبنيا اجتنبوا الطاغوت إجلاتو بكا شمفراندانجي فونينا شمفراندانجي فو اجتناب لاتوي اللهم جنبني الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتني اجتنبوا نلاتو كوا نلاتو بكا شمفراندانجي فونينا طاغوت نلاتو بكيو أن يعبدوها يعني يقاتلون شمفراندانجي فوني كوبكا يعني الله فارنسا يبنينا يقول أتوني جيد بن عمرو بن نفيل جيد بن عمرو بن نفيل أكننا أيالله هلا فارن كان يعني بمعنى أكني توحيد نيا مخا أن الله بتاجل الله فارن من يعني جيد بن عمرو بن نفيل يعني يا أخي سنة ناري كيف بقدر تورون دي بيري فايدي عمرو بن نفيل كده تورون دي رو جيديا يعني نتا أتوندي أجن توندي جلني فارن من النبي جيد بن عمرو ابن نفيل يعني والذين يعني والذين اجتنبوا الطاغوت جيد بن عمرو ابن نفيل هذا أبو ذر الغفاري أبو ذر الغفاري هذا سلمان الفارسي كل يوم خبرات لكوا العبرة بعموم اللفظ لا لخصوص السبب والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها أمنا ولم يعبدوا الطاغوت وأنابوا إلى الله إذا دوشا كتلا بإبادته ووحدانيته وأنابوا إلى الله نادوشا كالله نادوشا كتلا كالله بتي غدابنا كنكخونا عندكم ما كنتو تشردو كون ودي لهم البشرى شوي نكوا دنا الخيام كوتنا فبشر عبادي ان النبي ني انكم مشرون ان نمشي وسا بان لهم الجنه انت الجنه يعني دا تقيا الله كان الجنه يمو دا تقيا نعم الخيام كوتنا الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. الذين عندكم ما كنتم تشهدون كنور يستمعون القول إذا دعنا نشوفكو ندعنا نشوفامو ندعنا نشوفشوتو أما أنا القرآن قرأ أن حديث قرأ أن فقه قرأ أن نحو قرأ أن شرف قرأ جغرافي من قرأك يعني أنا تواقون نشوشاشوروا أن شكونا خا فيتبعون أحسن تكيلو فوشل كويلة تكيلو فوشلنا كني فوشلنا الكتاب والسنة تكيلو كنا يا كافر كل زمان يجعلنا مع نحو قرأ حساب قرأ شرف قرأ تواقون قرأك يعني بس سرنا نانت فنبتو أقول من أنا نفوا كندا فنتو باي كم كنا فتانا كتاو كندا فنتو أقول من أنا كم ما تواقون كندا مروا تام كي أنا تواقون مروا مغو أرجع مغو الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه هو الكتاب والسنة يعني أحسنه تكيلو كنيا باتنا دي أولئك عندكم ما كنتم تشهدون كنور دي الذين كون يمودنيا هداهم الله والله قد كنا وأولئك يعني وأولئك وأولئك كيديا أتم في الذين يروان القرآن نقوما فأولئك كيدي فأولئك كنتا مدو تموان القرآن نقوما وأولئك عندكم ما كنتم تشهدون كنور دي هم كوشانا يعني أولو الألباب حق تشهدون كنور الله دارنا حق تشهدون كنور لماذا لما قلتوا أغمور فرنسي من أخراكي أنجلي من أخراكي كوي من
irawan kandana o shobe ni kada france qur'an traduit français na igama arabi qaraw irai traduit ni kammo الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب نعم الله دمن يعقل سيدنا كونوا أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار كما نقول كلام انتما أكاد أولي منتم كبارنكو سيتفاقا درمجيكوكا كبارنكو درمجيكو الله دمن يولي منتو الله تجا درمجيكوا أفمن حق عليه كلمة العذاب يلا سيدي yandan katin kifin da wuyi da aka maya la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in shirbe yandan katin kalman ga wajaba kama yandan katin kifin da wajaba kama afatatun tudu man finnar ya inna nabi ne jalla kana shirbe no diga ba be an jalla ke kina ga baga ni kammo Allah ba kaman kina ga baga ni Allah to ro diga ba be nga yani sakkati onalla faren kanyon de muru na'am لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد يراني ثمن نعم لكن الذين قيموا بني اتقوا ربهم إذا كانوا كمان ينغان قتينا إذا كمان لغا نانيامري اللي خنن لغا نانتونغولي كي كمان بطو لهم غرف sankancho ni makunda na min fawqiha ghuraf sankancho kamaya iwa sura ke khili suratul jumah iwa khili qadi suratul ghuraf suratul ghuraf kele sura ke munasaba nyogo ay quoi sura ke to nyogo ani suratul jumah ngu kenken tu intena iwa khili qadi suratul ghuraf yani na amuna sabam bugu yare naam lakin alladhina ittaqaw rabbahum shirobeni iga kani kamanga ni kamanya marni kanelaga ni kamambatu nantongi ki kamanga lahum ghura sankancho ni midanga min fawqiha ghura sankancho kama mabniyatu itagante gelli kangendo khalsi kullay na min taati al anhar ku sankancho ni wala la kunyangur ni ure koyi wala la kunyangur ni ure jimulle ngala lakke khati khaye ngara lakke yaage ngara lakke dolo ngara lakke min tasnimin wa kafurin wa zanzadilin wa salsabil wala lakunya umur ni ureya angana segena angana yakana Allah aljanna wala laqwa angana segena dama angana yakana dama ya Allahu akbar na yani nanti ya مبنية تجري من تحت الأنهار وعدهم الله وعدا الذي لا يجنكه كيالي لا يجنكه إلى مصدر يعني كوا وعد الله بمعنى منصوب على المصدرية وعد الله منصوب على المصدرية بمعنى وعدهم الله وعدا الذي لا يجنكه كيال جنة سنكنتني كوا وعد الله لا يخلف الله الميعاد Allah ti lay dum anti soxni de anti lay dum grindi Allah faraka sallam ati inna fil jannati la ghurafan inna fil jannati la ghurafan yani inna fil jannati la ghurafan yura zahiruha min batiniha ana nga sellama fofo ga no nga xene su der glacial su noro angana ni kompe ke sellana fofu ka kompe no nga anya khena ana kompe ke no nga fofu ka sellana anya khena yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha
أعدها الله تعالى لمن أطعم الطعام وألان الكلام وتابع الصيام وصلى بالليل والناس نيام. الله أكبر. صلى لكوشان كانتوني كيري يمونيا دانا يغاسروني غانديني هاري غانتا سرالك يغاسروني غادولو تولغانا يجي غانديني وألان الكلام يغاتا ديغان كانكوتي كونغو سريدانا يغاتا ديغان بوري كونغو سريدانا وتابع الصيام إذا تكنيلو شوننا وصلى إذا سلني ورنا والناس يام شرون خلقنا كسان كان الله ركورا نيكيري نيترا كيمودنا إن أهل الجنة لا يتراءون الغرفة في الجنة كما تراءون الكوكب في أفق السماء كأجل دونكونا يوم شانكان شورين غير كما komi gede nefri golli silna nga dunay mo ko bede yani ibara nan kana murgin teme kundunya aljanna ko ma anna ka palle man chang man jomay nan du kama aga jilum kane ko bi sali ko re na dunaw ya nga sali ko re na aga kamun kabonga aga kimbaka nga maga kirkana da jilum kana nga ko ka aljanna dum gon ka ikani me fi khade be fri yani daraja nga ya yime sangan joli nga yi hayne me kama كمان غشاني وقورين الله قال يلوك أنا مخبيع الله أكبر الله تكمل الجنة ودو مؤمن لمن شوشوا ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. ألم تعلم ولا ألم تخبر أما تبا ولا يمكن تبا يا إمام النبي أن الله ننتي الله أنزل ماء عند جنان قندي من السماء بككمنا يعني كل الماء في الأرض أصله من السماء. كل الماء في الأرض أصله إيه؟ من السماء. يشوفا يجي كما لسه كم مجيء ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه يناديا الله ينجيني كوروندي جنيا غنخنا كمن أنا تكه جنيا غنخنا نكوب يورو كتمنيا يورو كتفانيكيا أدو خلوكو أدو جدوكو أدو يعني غمباليكو يورو كتكو فسلكه يناديا الله نقول جيكي وتناروني جنيا غنخنا في الأرض ينخنا يعني يناول كتا جيني كلاول كتا ينخنا فأدخله في العيون في الأرض كالأنهار والآثار والبرك. البرك غمبا أي أمود غمبا يدورنا بكرنا أنا أقول نأكلنا يعني كم أنا تكافك جينا نجنا الأنهار قولوا الأبار جدو كم أنا تكفي فسلكه على نقص جيكروني ينابيع جينا خلنا يعني في الأرض ينخونا ثم يخرج به زرعا كم أنا تكفي الله نرى نسوفوني لغا أني فلكندي أني بغاني تكمل تكفي جينا سوفوني مختلفا ألوانه ينوني شوكين تونغاني يعني إدخل مندو إكمندو إكلورندو يمنفع شوكين تونغاني ميا مختلفا ألوانه من لونه وطعمه ورائحته ومنافعه إنه نشوف تنيان ميا ثم يهيج فلتي فوني كوغا كما تكنغا فلتي نارينا مورل ثم يهيج نمورل هاي مورل ينكن تكوا بمعنى إنا كو دمبو يدرو كنا كو نوري رول ميا إنا كو كفي ميا إنا كو مورل
يعني فتراه مصفرا أنا خشي فنتي فوني كدر مري أنا خشي شغفوني كدر مري مصفرا ندمو نيا جوننا نيا كولور جون ندمو ثم يجعله سدلا نادي أنيا ختاما سانكي فوني كد فوني ناسكا وكاتش أنا أرغت أنا مونتا سونا جرو أسونا خشي ختاما فوين شنكنا فوجرين كنا فكاوان كنا يا بسم مفتوة يعني كذلك الدنيا فنانا كل من هذا تفنى الدنيا من هذا كشوفوني دا مرل مغوبة نانكاوا ننجلي ننجي دنا خجل نكمل مغوبة ثم يكون وتامن إن الذكرى شما يقدر كوان يقدر في ذلك كفوني خبارنا لأولي الألباب أنا أقلان تونيانا أنا أقلان شيء يقول أما أنا كهذا برنا من فايد كلنا يعني أنا في النشاري أنا خورنا أنجي أم برامبري أم بتينا لينكي أنا خورنا كشوتان أنجي أكينا مليون أمور لي بام لي أنا خورنا أمور لي نجوا أمور لي أنا ريكا أنا موتي دلنا بقولنا كو الله رتالي ناكتو يرنتو الله قالنا حق لا سلطان إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب الله قالنا حق لا أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاشية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين أفمن شرح صدره للإسلام يالا الله قد سرد لغا ننشند من يروا ننجي من يروا سلام أغنتي نندنا أنقش كنده أنقل يشرك كندانتيا كمن تبع الله قلبه فلم يهتدي يعني كي شرب الله قدام كي من جيوا أبي كي من دو شندو من يسوا باو شندو من شونكا كي من يعني شونكا تاكونكو شندو من تاكونكو نكي من يا أبي كي من كم أنا دو شندو من كيا الله كنا شرب شندو من لكنا يروا الإسلام سلام أقول دينا دنا أنقص نيا أنقص كندي نيا مؤمنين نيا سلامي كمان كينغو شربي سبع الله قلبه الله قد شلو من لغنا بيخي فلم يهتدي أكما كان كسر في الإيمان با جوابه لا أجاب من الكوي انتبه يعني كمن جعل قلبه ضيقا حرجا كسر في الإيمان انتبه جوابه لا انتبه نعم فهو شريك بدي الله قد شد من لغا نجيوا على نور كي كمان على النور يكما على اليقين على الكتاب على الهدى فهو على النور فهو على اليقين فهو على الكتاب فهو على الهدى يعني كي يكون كعكسه أدو كلانتي نمبانا شريد الله قد شد من لغا نانيا ضيقا حركا ناليخي نبيتاندي أنت تنقنا كما كتابين تمقا أنت كنت تلك كما كسر في الدنيا كما كسر في الإيمان با كسر في الإنتبانا فويل هلكينا فويل ينقى قتينا فويل بنينا بالقاسية قلوبه أي شندون كوان تدون كوندانا شلون بني شندون كوان توني من ذكر الله يبقى الله فيكم يا شلون بني شندون كوان بقى القرآن شلون بني شندون كوان بقى ليمان كاهونا يعني حالك يندو بورين ده أنا كاتين يدنا أولئك عندكم ما كان كتب بريد تون كونورد في الضلال كوان يسانكون تاهون نكونا مبين يسانكون تاهونا أبانغ تجنا هم كون تجنا الله كانوا تنا سانكون تاهونا نعم الله نزل أحسن
أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الله نزل أحسن الحديث وتنزل كلنا قرآننا ينقندي فن كسلا كنا نزل أما أنزل كنا ينقندي جملة واحدة إنا أنزلناه في ليلة القدر. قرآن شو ينقى جملة واحدة إلى بيت العيش من لوح المحفوظ إلى بيت العيش. كم بلارينا ينقى فن تنتلدو سينو سكينو كونا. الله القرآن جاكي ريا كوا. الله القرآن ركنا تيرا يرينا القرآن جاكي. الله يمدي كتاب جاكيو. أتلا أحسن الحديث ما كنا. Nah, Allah meti Quran yani masalan pomposen. Sebe kana ni waju ngati ni qala Allah qala Rasulullah. Waju ndana ko tanke na ba. Sire waju ndenga liwan ke ngaju ba. Allah nazzala ahsana alhadith. Allah nda masalan pomposen laga na yang kandi katiyan ni bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah meti kitaban kitabe yani alquran mutasadiyan Quran je kundu akhawan chamtonya ni meyo يعني الآية يشبه الآية والحرف يشبه الحرف متسانية يعني مثانية ساقة فوق الفاتحة فاتحة سلس وان ساقة كان يقول الفاتحة نتي سبع المرات ساقة فوق في القرآن يعني ساقة فوق أن آية وقرأ كي سورة أنا لغا ميقرأ سورة تغير أن حرف وقرأ كي سورة أنا لغا ميقرأ سورة تنها كلمة ثانية ساقة فوق متسابيا خوانشا يعني قرآنني متسابيا خوانشا يعني كآية الرحمة والعجاب والوعد والوعيد والأمر والنهي والناسخ والمنسوخ ومكي ومدني وصفة الجنة وصفة النار متسابحة خوان شانتو يعني جهنم كبر يعني يرى يبركوا يعني مثانية ساقة فوق الله ساقة نبي الله موسى تونغ قرآن نخون مانيمه كمدو تنجي كدو تاني تومي ada salu toko Quran ko maneme tani kati ada hudi toko Quran ko maneme tani nagati kesuni masania saga fo Quran ni saga fo al fatiha ke wana khara salu fananga tani nagati nasla ni wana khara la khara tani nagati nasla ni salu gan la khara ni wana nasla wana khara masania saga fo تخت متساديا مثانيا تخشعر منه جلود الذين يخشون ربهم تخشعر جلود الذين يمم فتون سرلني يمم إفتوك سرلني يمم كبن يخشون ربهم كان كمان منه لا قرآن مغو يعني شربني كان الله يا إغنام مكانك قرآن خرنا يسنجرني إفتوك يسنجرنا يسرلني يشلو من سنجرني نغنينا يا تخشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم يفتو كنا كسنيو نلامبو نانكاري كما كودو قران كده ما ترينكا اغاليني دما مغوبيا يفتو كنا كسنيو يعني تطمئن وتسهل وتسخر كنا كوشي خاي قران ايني كو قران ننا فتو كنا نو هذه صفه الابرار كني الله كم سيرو ما كان كتو انا القران قران يشد مو نشيغرنيا يفتو كو سرالنيا تخسر منه جلودهم وقلوبهم بلا ذكر الله كتلا في كتاب القرآن كترين كمينا
ذلك عندك كتاب ورد هدى الله كان الله كان دفعنا يعني يهدي به من يشاء الله يلمي كانوا تكي القرآن يلمي دعنا كان ديانكانو الله كانوا كان تكي القرآن كيا الله كانوا كان ديانكانو ومن يضلل الله الله كان سريد سانكوني ها وما له من هادي كان دنا كان دنا الله تسانكوني الله كانوا كان دا نعم الله كانوا يعني كان دانو تكي القرآن الله كانوا تموندانو تكي القرآن يا نعم يعني القرآن ما كان كتب بأنه كصفة الجنة وصفة النار التي إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي صفة أهل النار وصفة أهل الجنة أدب كبنيا نقولنا كلا إن كتاب الفجار لفي سجين كلا إن كتاب الأبرار لفي إليين هذا كتاب وإن للمتقين لحسن مآب كشو أنا ما كان لا كشوني متسابيا مثانيا لا أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب قال كريبي أنك نانجي أنكما أنك تنفو برين نخونا نانترانجي أنكما يوم القيامة كوتانا كريبي يعني إذا الله خرونا نموت نمتا يتقي يلقى إذا يلقي إذا أنكدي بوجه أن يشون كما سوء العذاب أنك تنفو برين نخونا أنك تنانجي يشون كما أنك تنفو برين نخونا إذا الله بارنا iti siren ka kata treni yeshon ka kama kamo ati kamene de gade treni tani fini kama ara treni ni yeshon ka kama iki matene afi alhamman ko ta kafir ni ini treni ni dia nya kama ini wala jana bay men no mi dia ki kama kafi gona ro ni janda bay men no ini ayan kan ni tim ko la ki ay aga yakara aga na kini jana ba kan panga garu lula ke shukane nan janke ba kamela han kotte ke khosenia fallin kotte ke khosenia kemena nya serema dunanga kala man takala mi aga takalla summa la yamutu fiha wala yahya ha anta kala de yala serebe igadan naranye shun kama janna be imben no nga serebe igadan firndangi yan kama janna be imben no nga alqiyam ko ta wa qila yuwakili lizalimina kafirin danga yuwakili yani serebe ka firni yeshun kama serebe tini giyan kama ka aksi ado killan kisi in ba na ba kaman amina minhu shirade ga dan tanga kinna iga dan tanga nan pitangi yan kama yimben no iga dan tanga nan trenangi yan kama ken kama ado shiri balla ga kisi kenga ina kushoro fili ba na ba jawabuhu la intaba na de kendre yatini kafir nin dan alkhaman kota yuquma kada fonyangan kate yentamu kuntum taksibun kaga ni golu burube ni nyana duna no nga awa khadiya ngan kate entamu alkhiyama ko tanga yani li kuntum taksibuna fi dunya min al maasi kaya la ko be ni nyana duna awa khadiya ngan kate entamu na'am كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون كذب الذين من قبلهم يعني يموندي يا النبي يمونغاراندي من قبلهم من قبل هذه الأمة سادكو متونو غارني كان كان النبي غاراندي يا النبي يمبونو نيالي متونو غدي غاراندي و نكناتي ساتهم العذاب يانغان كاتيلي كاتيا من عيش جلي تنادي جلي تنغرادي لا يشعرون يغانتو تنانتي يانغان كاتي وكوري كاتي نانغرينو نعم فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون كبني يجي النبي يملغا نيغاراندي دنيا فأذاقهم الله الخزي الله دي تموندي رخوينا الله دي تموندي
moyenga Allah di tamundi ya gunta kunga fil hayati dunya duna bila ta hondo ngere mana ba ka idi islam indi laga idi rogo idi kari di yogo ni kitul laga ni nyako moya Allah di tamundi rogoyenga الذل والهوان والخزي الله دي تمولي كنا في الحياة الدنيا دنا بلا تاغون غير ولا عذاب الآخرة عند الله ريانغان خاتي مري أكبر كن ينقر دنا خلكيو لو كانوا يعلمون يغني غني كنت والله من الله كتنا خطتوا لا خلينا نقول دنا خلينا الله كانوا تنغا دنا دولا رشيانغان خاتي ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. أنا الله ده يعني هذا ما كنتني في ياكو يعني مؤمن ما كنتو أدو كابن جهنم يندن قتيه أدو الجنة نعمة ada kum makan kucing fuliko beram jigundo ulin untuk tubarenga yani imma bani kennan kitana mallada allondi aljanna mana allondi jahannama kene shugananti sama adri ija yammamtu ahdan uridu alkhayra ayyuhuma yalini ajinta tuwo ngana nyi khara khare nanti ngatelle nyi yego ndaga khairi nyamuru de kha khairu kedo musiboge ntatu kedo nyi kitana nakaya ana ni nantanga telini ya ngata nga khere nkenken nyamuru ha musibo lawan kitanonga musibo bega kitanku fama adri ayyuhuma yalini kheri kedo boneje ngata fumbe ga bisini ngata fumbe gi kitana kwa yani shugala la kenchugo yani anta kufili dubana me kedo ga kitana ngatu wala ha anda ga kheri nkenken ko nyamuru yani fama adri ija yamamtu ardan yamamtu khere khere ndi nana nyi khere khere ngari nyi ke khere khere uridul khaira ndaga khairi nyamuru makenya te ka yani fama adri khinta tude ayyuhuma yali khairi ke no boneke funga gisa nyi ke ntatu wala qad darabna linnasi fi hadha anda ayanko na wala qad darabna okatundi linnasi hadamara mundanga في هذا القرآن في القرآن نقولنا من كل مثل جل التعليم فشون شو لعلهم دكتور هذا مرموكو يتذكرون أن يسمانو إن يكون لهم القرآن حلال حرام محكم متشابه بشير نذير قصة عزة مثل تعليم نعم القرآن أنت القرآن يكفيني كبير نعم حلال حرام حلال حرام نعم ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون لونين السمانوا تاريخوني ما غنين السمانا يا إخوة الله قانون السمان نعم قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون القرآن ودي خنديا نانا خرامبو نانا خانكلو لابانتي عربين قنن عربين خانكلو لابانتي غير ذي وجه ينجينتي ميلنتي يعني قرآن قولانتي قرآن تاويلانتي قرآن ترددنتي هم الأول دوساني ما هو قولاني إذا قولاني نقصو يمجابي تو مجابي وان ميسوري كوا inati ayere ken ko de qawlani sabo fil yere o kuti kundwa ha mujabi tanakati kundule kenati qawlani ha yere ken de taraddud gere ne ka ketta qur'an ken ko yi qur'an qawlani tayi tawilani tayi taraddudun tayi khilafun tayi inati haja khilafun yani yere de mujabi de mesori ya yani qumi القبض بعد الركوع والإرسال بعد الركوع مسألة الخلافية بس مسألة الخلافية اختلاف يعني أنا كده دبر يعني نعم كان القرآن كله بمعنى قرآنا عربيا غير ذي وجه يعني جاي تك القرآن
يعني نا ينقلنا نخرم فو هنقول لا بانت ينغينتي لعلهم دكتو ما كان فو كافرين كو يتقون إني لتنغ كافرهما إني لتنغ مشركهما إني لتنغ نفرهما إني لتنغ بدانهما لعلهم يتقون الكفر والشرك والنفاق والبدع نعم. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. الله فدا أفعل الله فايتاليكو كتودا غيره يعني من المشركين والموحدين شربني غفلني كفلا هذا شربني الله باني تباتا غفلني كفلا الله فايتني تالين كتو اودا غيره ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون كومي فيه شركاء kafon komen yani quoi amba ne komen be ngi ka komen ya lanke ngara kitati amma ngara kitati mfaba yade yani komen be mutasaki shuna shoron kafon komen mutasaki shuna yani kame shughni da batima mutasaki shuna au yani shoroku mutakhalifuna wa mutanashi'una na me shughi do komen ke batima lenki anta le dori khotia lenki anta le shwa lenki anta le khashia mutasaki shuna na ne shoki do komeke batenga yani warajulan ado komebe salaman akhalashin tengani akhirkharen tengani li rajuli kamambani da komebe kamanga bongai ado komebe kamambani gan hal yastawiyan ku komo bili nambala ba yani angenga tapunga nga bakani nga shefuyunga nga ango kotalige murunu ante tele tereno kumanga no kotalinye nyamuru ante tele kunye manga na ambaka ni do achebo indo tabani gatabana mo be kembera alhamdulillah tiye ngala gangao o wala mama ne wala tigana gadonya tawhidi nyemuya wala mama gadonya sunna dun konwa wala ngana gadonya mu'mini yalla kana khoshonya mu'miniya allah kan no birande mu'mina on kama no kare mu'mina on kama bal aktharuhum la ya'lamuna shoron pogo bonga tetwa nanti kamambani gammaga ado kamunun gabo gammaga nanti tabana kamambani ado kamanga be kunamba kamani be ni khadi intege jikumbure inte dungere medanga awarana daga golnya min geda ngaleki kuma na daga golnya kada tege jiku siru kumu nyani kenya la makena khashoro be tege jikumbure ngani atelli jada ngaleki atelli jada ale mutasaki shuna ina ko chime shoki do komemba tena yani kenya faike allah do munoni yani wala إنك ميت وإنهم ميتون. كأياندا الله فارن كمان كراي كوا. الله فارن كمان كراي نتالي نفاتيا. إنك ميت وإنهم ميتون. أنك النبي علي نفاتيا كافر نكوها مشرك نكوها أبو جهل أمية يعني عتبة بن ربيعة شيبة بن ربيعة أنتي كلا إنك ميت وإنهم ميتون إذا كان لك إذا نتناورون لك خارج كلامنا أنك إنه خارج أنك فاتنا منه nanti kia ayda Allah farin changa karenya sagi kia ay khadi Allah farin chay bari ida Allah farin mu kem fantu tike ayya Allah gati innaka harfu manene nakato bawo nunu keni mudaaf innaka mayitun yayi ni mudaaf harfu nakata ni bani nakato shegu ateba shegu tahuno kuni shegu atahuno kuni shegi aga metandu medo nakato ya chini antanyere chini kitana ala tanyere chini kita nda kan petandu medo chini shikia innaka mayyitun wa innahum mayyituna na'am ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون ثم إنكم
صديقكم عند ربكم ثم إنكم يوم القيامة كوتنا تختصمون خوا جانا خوا من شوخني عند ربكم محكما النقوى ثم إنكم يوم القيامة